الكتوبه كلشي كيقول راه غلاو الكتوبه. عرف راه هاد la marque هي اللي رخيصه، غيمشي غيقول مول المكتبة اعطيني عافاك الستيلو هذا، اعطيني هذا القلم هذا، اعطيني هذا المول. CP ولا CE1 كيطلبوا ليه شي حاجة اللي ما غنساوش حنا قرينا مع ولاد الشعب، حنا ولاد الشعب يعني. يشريو ماركة غاليه. واش كاينين des astuces؟ واش كاين بحال دابا في التفاصيل كاينه ماركة رخص من ماركه؟ كاين هاد كي imposer واحد الانواع ديال الكتوبه. بغيت نهضر على اول حاجة الشراء ديال الكتوبه والدفاتر. صباح الخير عليكم ونهار جديد، vlog جديد. تحياتي لكم كاملين. كما كتعرفوا اليوم كاين un thème جديد، كاين concept جديد اللي هو الدخول المدرسي. غادي نهضروا على الدخول المدرسي. بطبيعة الحال هذا موضوع اللي كيبرزط كاع الاباء، كيبرزط كاع الناس اللي عندهم الوليدات، surtout كل ما كثروا الوليدات كل ما كيكثر الهم ديالهم. donc اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا على هذا الموضوع. غادي نحاولوا نشوفوا les astuces لواحد اللي بغى يشري الكتوبه، اللي بغى يشري الدفاتر، شنو هي الوقيته اللي مزيانه، شنو هما les astuces اللي بغيتي تشري الدفاتر رخاص ولا الكتوبه رخاص، منين تقدر تشري par exemple ولا فهمتي ولا لا، شنو هما les services اللي كيديروا. انا اليوم جيت المكتبة ديال الدرب ديالنا CGS، المهم راه كاينه في Beauséjour. من بعد غادي نوريكم localisation ديالها وغادي نوريكم زعما فين جات exactement. المهم معايا خويا محمد. خويا محمد. السلام عليكم. هو راه كاين في المكتبه، donc غادي ان شاء الله غادي هو اللي غادي نشوفوا معاه هادشي ديال المكتبة كيفاش كاين. خويا محمد مرحبا بك في مرحبا بك، الله يحفظك، صحة بخير، كلشي الحمد لله، الله يحفظك ليا خويا عزيز. مرحبا بكم عندنا في CGS Copie في Beauséjour، ومرحبا بجميع الاباء والامهات. وكما عارفين دابا la rentrée scolaire كما قال لكم راه كتكون روينه. والمهم حنا غنجاوبوا على اي سؤال ان شاء الله، حنا ان شاء مستعدين. الله ان شاء الله. خويا محمد، دابا الدخول المدرسي كيكون غالبا في شهر 9، ديما كيكون في شهر 9. بالنسبة بغيت نهضر على اول حاجة الشراء ديال الكتوبه والدفاتر. دابا كنشوف par exemple بحال دابا في الاخر ديال شهر 6 7 8، بعض المرات كندوز من حدا المكتبات كنلقاكم كتوجدوا la liste، كنلقاكم كتوجدوا la liste ديال الكتوبه ديال الدفاتر، كيجيو الناس ياخذوهم. كيجيو فات دابا كاينين دابا على حساب l'école، كاين اللي في الاخر ديال العام تيعطيوهم la liste باش comme ça يجمعوها الاباء قبل ما يخرجوا en congé باش يجيو يلقاوها واجدة. علاش كنخدموا حنايا le mois 8، le mois 9، شهر 8، شهر 9، حتى شهر 10 حتى هو ان شاء الله كيجيو كيلقاو. وكاين اللي حتى كيدخلوا عاد كيعطيوهم les listes، donc ce qui fait donc ça reste على حساب l'école. هكذا. كل école وكيفاش ال système ديالها، كاين اللي كتعطي في الاخر ديال العام، كاين اللي كتعطي حتى كيدخلوا عندهم عاد كيعطيوهم la liste. بحال دابا ال système ديال المدارس ديال الدولة ماشي هو ديال ال privé، ماشي هو ديال لا. mission ولا هذا، ياك؟ لا، كاين شي اربعه، دولة بوحدها، mission بوحدها، ال privé بوحدها. d'accord. بالنسبة للكتوبه دابا الكتوبه كلشي كيقول راه غلاو الكتوبه. واش c'est vrai الكتوبه غلاو في المكتبات ولا غلاو من المطبعات ولا كيفاش ال plan ديال هاد القضيه؟ دابا الكتوبه على حساب، دابا انت عارف دابا انت من مورا كورونا عارف كلشي shipping كلشي تبدل كلشي فهمتي، ما بقيتش importer كما كنتي importer شحال هادي ولا هذا ما طبعاش. وكاين واحد le point اخر اللي هو كاينين des écoles كيفرضوا على les parents اشنو غادي يجيبوا، فهمتي؟ مثلا le livre X ديال ال maths هادي ضروري خصو يكون، le livre هادي Y ديال sciences هادي، فهمتي؟ و ça reste ما بين les écoles en fait اللعيبة هادي. d'accord. بالنسبة خويا محمد، بالنسبة للكتوبه كما قلتي دابا ما بقاش الوقت مع مورا كورونا لهنايا ما بقاش الوقت كما، ولكن كنشوف بانه كاينين des écoles، surtout les écoles mission، qui je pense qui imposer واحد الانواع ديال الكتوبه، واغلبيه الكتوبه كنظن كيطبعوا برا، ياك؟ c'est vrai. ما كاين ماشي في المغرب. des éditions internationales. donc هادو ما بين الحوايج اللي تما راه ملي غتشري كتاب من فرنسا ولا ماشي بحال خديتي من المطبعة هنا من المغرب. ولا تاخذ importé وغتاخذ زيد شوية في الثمن، donc ce qui fait ماشي بحال خديتي في المغرب، donc ما تندويوش على produit marocain 100%، فهمتي؟ تندوي على livre مثلا جاي من فرنسا ولا من هادي، راه ما يمكنش اصلا انت غتشري زيد طالع شويه، فهمتي؟ غديواني شحال غيتقام عليك هاد ال livre، شحال غيوصل عند l'élève، فهمتي؟ Donc ce qui fait غيولي غالي. كاين livre اللي كيوصل حتى 300 400 درهم غير ديال une seule matière. d'accord. دابا هضرنا على الكتوبه، الدفاتر اخويا محمد. التفاصيل كنعرفوا كاينين des marques، كاينين des marques مغربيه، كاين des marques ديال فرنسا، ديال برا، وقيلا تركيا كلشي. بالنسبه les marques اللي عندنا بحال دابا، واش دابا كاين وقيلا حتى في الدفاتر ولات كتفرض، ياك هذه القضية محمد؟ Exactement. كتفرض. وبالنسبه للمدارس اللي ما كيقدروش، بحال دابا في المدارس ديال الدولة وهذا، الناس اللي ما غيقدوش يشريو ماركة غاليه، واش كاينين des astuces؟ واش كاين بحال دابا في التفاصيل كاينه ماركة رخص من ماركه؟ كاين هذه القضية باش بنادم تقام عليه غير الشريه ديال الكتوبه في الاول العام تقام عليه رخيصه. ما كاينين دابا، كاينين des marques غاليين، كاينين des marques عاديين، كاينين des marques ديال ولاد الشعب. حنا ما غنساوش حنا راه ولاد الشعب، كبرنا مع ولاد الشعب وقرينا مع ولاد الشعب، فهمتي؟ شباب، واحد شوية الله يسر عليك، واحد شوية الله يكثر. فهمتيني؟ حنا ما غنساوش، حنا قرينا مع ولاد الشعب، حنا ولاد الشعب يعني. كيف ما غاديش نساو داكشي اللي دوزنا. خويا، بالنسبة لل fourniture كاين على حساب، كاين les écoles اللي تيطلبوا هما une telle marque، بحال مثلا غتجيب لي مثلا la marque X في القلم، فهمتي؟ La marque هادي في هادي. Donc هنايا فين كت imposer على فهمتي، فين كي غنقولوا كتحرج الاباء شويه، فهمتي؟ فهمتيني؟ كاينين اللي كيتحرجوا، كاين اللي moyens شوية ما عندوش، فهمتي؟ Par contre تقدر تجمع fourniture رخيصه. تقدر، فهمتيني، الا ما كانتش مفروضة عليك. Bien sûr، الا ما كانش مفروضة عليك، bien sûr. نرجعوا ديما المفروضه. وطبيعه الحال ملي كنهضروا على الكتب او على الدفاتر، راه الستيلوات la même chose، بحال دابا الستيلوات، les feutres، la fourniture كاملين، سميتو les stylos feutres، les fluorescents، كلشي كلشي. D'accord. كندويو على كلشي. بغيت نسولك بحال دابا، واش الدخول نتوما في الدخول المدرسي كديروا شي remise عندكم، شي لعيبه، شي حاجة بحال هكذا زعما، ياك؟ بحال دابا اللي خدام عندكم la fourniture كامله، واش كتكون شي كتكون عنده remise، كتكون عنده تقريبا شي 5 10% ولا 10% تقريبا؟ 10% تقريبا حتى 15 على حسب. مزيان، على حسب كون ما كانت les fournitures كثار بطبيعة الحال، اللي شرا بزاف. ماشي اللي عنده ثلاثة الوليدات، اربعة الوليدات، فهمتي كيف؟ غادي غي bénéficier شويه. اه، بحال دابا اللي عنده غير liste وحده وليد يجي يقول لك غادي لي 15% بحالي بحال هذا. مشكل، يديها ماشي مشكل. انا صراحة اللي كيعجبني في المكتبة ديالكم، الصراحة المكتبات عندنا في الدرب كلهم الله يعمرها دار، ولكن المكتبة ديالكم ملي كتجي ديما ديما كاينه ديك la souplesse les prix، كاينه ديك la souplesse le service، ما كاينش ديك التغوبيش. انا صراحة ملي كنجي لهنا كنحس براسي بحال لا داخل عند خوتي، والله العظيم، زعما ماشي زعما كنهضر en général الدرب، ولكن نتوما عندكم واحد المعاملة نتوما spéciale هنايا شي شويه. ربي يخليك، وراك عارف pour gagner la confiance ديال les clients، راك عارف، خلي الدرب راك عارف، راك ماشي معاهم، راك كيعرفوك، ولكن les clients اللي ما كتعرفهمش راه الا جا عندك راك عارف، ضروري خصك. بالنسبه بحال دابا تعطيني غير فكرة على الدفاتر، ياك؟ الدفاتر والسيروات اللي ناقصين شوية في الثمن، بحال دابا الناس ملي غادي نقدروا نوريوهم، نقول لهم بحال دابا انت غتقول لهم هاد الماركة راه رخيصة على هذه رخيصه، باش ما نقارنوش مع ماركات اخرين. غير بحال دابا هذه في الدفاتر par exemple ديال 50 ورقة راه هاد الماركة رخيصه، في السيلوات هذه راه رخيصه، راه هذا راه داير par exemple درهم ولا درهم ونص. راه كاينين السيلوات اللي واصلين ما عرفت 30 درهم ولا ما عرفت شحال، ياك؟ كاينين. هذا واش تقدر تعطي شي فكرة اخويا محمد؟ انتم معنا الياس، تبارك الله راه فاهم، هو راه خدام محمد في مكتبه، هادشي مقابلينا، donc راه هما عارفين الثمنات. الياس غادي يورينا الثمنات ديال التفاصيل، ياك ابا الياس؟ مرحبا. سير اخويا، راه لي نشوف. دابا كيكون ثلاثة ديال les marques. تكون هذه شوية رخيصه. هذه سميتها سافير. سافير، سافير، وكاينه Essentiel. Essentiel. Deux marques. تكون Maped تكون شوية بين وبين، على حساب les pages، على حساب petit format، grand format. ديروا ملي كنا صغار كنا كنشوفوها غير عند عند القرايه ديما كان في الطاولة الاولى. والله اللي كيجي كان كاين الناس اللي كيجي قميجه. كاين هاد la marque حتى هي. اييه. La marque عتيقه، عتيقه. Polypro كتكون déjà بلا couverture ديالها. كتكون فيها ال grammage كيكون. ال grammage. هذه. دابا هذا بحال قلتي فيه الغلاف ديالو، باش يفهموا الناس، هذه فيها الغلاف. هذا ملي كيخرجوا غلاف زرق راه كتعطي دفتر انت زرق بحال هكا بلا couverture ديالو. نقصوا عليه بحال هكا. نحاولوا نقصوا عليه، كاين اي لون بغا كيلقاه. كاينين الالوان. هذيك القضية الياس اللي هضرتي عليها ديال la liste، بحال دابا كتلقى الدراري في ال CP ولا كتلقى، ياك؟ هذيك هي اللي عجبتني، بغيتك تقولها اخويا الياس. بحال مثلا كيكون الدري يلاه كيقرا في ال CP ولا ال CE1، كيطلبوا ليه شي حاجة اللي. اللي صافي بحال ثلاثة من الحجر، ياك؟ ثلاثة من الحاجه، اربعة من الحاجه. كون داكشي شوية abusé. كاين شي école كاين شوية abusé. كاين شي école X كطلب ليه داكشي بزاف. يعني كنحاولوا ن éviter يو داكشي. كنحاولوا حنا نحطوا ليه داكشي شوية باش نتكايسوا على الجيب ديال. d'accord، بحال دابا عارفين نتوما بالتجربة ديالكم، عارفين بانه راه ما غاديش يحتاج ديك اربعة التفاصيل ولا خمسة ولا هادي. بحال دابا مثلا في ال CP كيحطوا ليه، كيطلبوا ليه deux ramettes. كنحاول نحطوا ليه غير وحده. جوج باكيات. و la marque. كيطلبوا la marque. انت ال marque، ماشي اي ramette ولا اي papier، فهمتي؟ La marque كتكون شوية زايده. Navigateur ولا Navigateur. Navigateur هي اللي كتكون. داكشي كيكون. وعاوتاني كاينين كيطلبوا ليه les boîtes de crayons، كيطلبوا ليه ثلاثه، وكيطلبوا عاوتاني la marque اللي كيطلبوا كتكون شوية زايدة في الثمن. شوية غالي. كنحاولوا نحطوا ليه حنا marque زوينه، qualité ديالها احسن، والثمن شوية و même temps طايح. الثمن يكون هابط شي الا الثمن زيتي شوية تبازا طايح. على la liste كيما هي، غادي تجمعها وغتحطها وغتعطيها لل client، راه غيمشي ما غيعاودش يرجع. كندويو على واحد 300. حنا بغينا نكتبوا نشدو par ال client. par enfant. فهمتي؟ يعني يعني بغيناش ال client يجي ما يبقاش يمشي. يمشي ويعاود يجي ويجي. واخا، بحال دابا في التفاصيل شفنا الماركات اللي رخاص، ياك؟ وعرفنا الماركة اللي زايدة شوية في الثمن. واش في الستيلوات تا هو كاين la même chose كنظن، ياك؟ الستيلوات وهذا، بحال دابا شنو هي الماركة اللي رخيصه؟ بحال دابا بنادم يمشي يقدر يكون عارف، ما غاديش يمشي عند مكتبه، حيت كاين شي مكتبات اللي ما فيهمش هاد الحس ديال المساعدة بحال اللي كتهضروا عليه نتوما. كيمشي باغي يبيع، هو باغي يشيفري، باغي يشيفري، هو باغي يطلع ال chiffre ديالو، خاصو في المثال يبان راه باع 10000 درهم في النهار ولا شي حاجة بحال هكذا. نتوما شنو هو؟ بحال دابا باش الا شاف الناس، شي واحد شاف هذا الفيديو، غيعرف راه هاد la marque هي اللي رخيصه، غيمشي غيقول لمول المكتبه: عطيني عافاك الستيلو هذا، عطيني هذا القلم هذا، عطيني هذا الملون هذا. واش عندكم نتوما هاد ياك؟ كاين. غير بيك فيه ثلاثة ديال les modèles. بيك فيه ثلاثة ديال les modèles. كاينه هادي qualité ديالها زوينه. كاينه هادي حتى هي اللي ديال الشعب، باين prix ديالها باين. كاين هادي حتى هي، كاين هاد la marque حتى هي بيك. هادو بحال دابا على ماركة وحده بيك فيها ثلاثة الموديلات. ثلاثة الموديلات، كاين moins cher، كاين ال plus cher، وكاين l'économie. كاين l'économie. كاين ديال Faber-Castell حتى هو. هذا صحاب. تقريبا هذا بحالو بحال هذا في les prix. في les prix، بحال دابا ملي كتمشي غير البيك، انا عند بالي راه بيك هي الرخيصه، ولكن ولاد Faber-Castell كاين Smart، كاين Pilot، كاين. donc اللي بغى يمشي يشري ستيلو رخيص يمشي ياخذ بيك، هاد الماركة هادي. هادي راه مزيانه، حنا كسبنا بها هادشي، راه كسبوا هادو، راه تخرجوا منا اطباء، تخرجوا منا محامي، هي زعما blindé، هذا هو ال stylo ال blindé. صافي، d'accord. وبالنسبة حتى هما بحال دابا الملونات وهذا الشيء، عندك شي ماركة اللي رخيصة شي شويه؟ la marque اللي رخيصه؟ ديلي، شوف ليه، شوف. كاينه Y plus. Y plus. هذه مغربية هذه الماركة هذه؟ اه. هذا شوف، ماشي انا، والله العظيم كيعجبني نشجع المنتوج المغربي، والله الا كيعجبني نشجع المنتوج المغربي، حيت دابا هذه راه شركة مغربية، ال qualité ديالها زايدة شوية والثمن ديالها. بحال دابا كاين شي client كيقول، شي parent كيقول لك تكيس. بحال تكيس عليا شويه، كنحط ليه بحال هاد les marques، كتكون la marque كتكون ال qualité ديالها زوينة وكتكون ال prix كتكون شويه. ال prix ناقص شي شوية هكا. donc راه كاين زعما اللي بغى يشري، الله يحسن العوان الوالدين، ولكن اللي بغى راه بحال ماركة ولا ماركة اللي الطبقة. لا لا، كاين، شوف، راه واحد كيربح 3000 درهم ماشي واحد كيربح 3 المليون، فهمتي ولا لا؟ راه الله فرق الارزاق بطبيعة الحال، ولكن راه عاوتاني راه حنا راه كاين البديل، ماشي ما كاينش، زعما راه ما عندكش ما غتشريش. لا لا، ضروري. راه تشري الرخيص. وكاينه واحد القضيه، بحال دابا في الكتوبه كيقدروا الناس يخدموا بالمستعمل، ولكن الدفاتر لا، الدفاتر والستيلوات غالبا لا، راه خاص. ياك؟ فاتر المقررات غالبا، وحنا انا نعقل على راسي، انا قريتها بمقررات ديال خويا انا. كاع ما كنتش هكذاك. كنشريهم كاع كاع. هكذاك. لا هما ولكن لا. دابا ولا عاوتاني ولا كل عام كيتبدل دابا des ال programme. éditions كيتبدل ال programme عاوتاني، فهمتي؟ ما تقدرش تعرف، دابا ما تقدرش الغرض ديال الدولة غيبدلوا لهم، كل عام غيبداو يبدلوا لهم ال programme. يعني غي حتى ديال الدولة غادي يولي هاد القضيه. automatiquement حنا غنرجعوا سميتو علاش دوينا، كيفرضوا عليك، فهمتي؟ يعني automatiquement حتى الدولة دابا غادي كل عام غيبداو يفرضوا عليهم des éditions. هكذاك. فهمتيني؟ يعني ولكن الحمد لله ديما كاينه تخريجه لولاد الشعب دي باينه. دايما كاينه. ديما كاينه. كاينه تخريجه، الحمد كاينه. لله. كاينه. donc انتم كتشوفوا الشباب، شوفوا تبارك الله راهم جامعين. هادو les listes ديال les parents اللي كانوا اللي جاو dernièrement حطوا حطوا بحال دابا باش يتجمع. ياك هضرنا على هذه القضيه، كاين اللي كيجي في الاخر l'année scolaire، كاين اللي كيجي في الاول. كاين كل اللي كيجي في انتم كتشوفوا راهم موجدين la liste. انتم الى ما بغيتش نقرب باش ما نقبيش سميت المدارس وهذا، راه شوف، ها هي liste، une liste، ها une liste، ها une liste، هادشي كله صرا des listes موجدينهم. واجدين. وهادو انتم كتشوف هما راه كاتبين السميات، رشيد هذا، كل شي حاجة ديال شي واحد غادي livrer وك ولا غادي يجي مولاها. كديروا la livraison نتوما؟ كنديروا la livraison. ها؟ كنديروا la livraison. حتى الباب الدار. الصالون. d'accord. واحد السؤال، واش la livraison داخله في الثمن ولا livraison. بواحد gratuite؟ تبارك الله، برافو عليكم. مزيان هذه القضية في الصراحه. دابا بحال هكا حتى اللي غادي يجي غادي يتشجع، غيشري، غيخلي لك la liste والفلوس وغادي يمشي، توصلوا الامانة للدار. الفلوس ما كان ياك؟ حتى كتجمع باش يقدر يجي هو. كاين اللي كيعطي avance، كاين اللي كيجي حتى الاخر وتيخلصك، فهمتي؟ على حساب، ça dépend على حساب. كاين اللي مزير حتى الاخر عاد يجي يخلص. تبارك الله عليكم. المهم امور مقضيه. تبارك الله عليكم. والله الا شوف زعما استفدت معكم انايا، وكنتمنى حتى الناس اللي غيتفرجوا في هذا الفيديو يستافدوا، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. الله يكمل عليكم بخير. شكرا لكم على الاستضافه. انت مرحبا بك في اي وقت. بارك الله مرحبا فيك. كاع الدراري اللي جاو من عندك، مرحبا بهم. بارك الله فيك. المهم انا غادي غنوريكم localisation فين كاينه. ها انتم راه كاينه في Beauséjour، المكتبة راه كاينه في Beauséjour. انا نخليكم numéro التليفون. جامع النور راه معروف، مسجد النور معروف في Beauséjour كامل. راه اللي دخل ل Beauséjour سول على مسجد النور راه كيعرفوا، راه هي جات en face معاه. ها انتم شوفوا راه كيديروا d'autres services، بحال دابا عندهم تسهيلات، عندهم هادشي. donc راه هي ديال المكتبه. خويا محمد، بانت لي كاينه وقيله تسهيلات، ياك؟ شنو هما les services الاخرين اللي كديروا؟ حيدنا تسهيلات. حيدتوه، كاين d'accord. money، ولكن باقي les paiements des factures. و انا كندير la conception. d'accord. la conception graphique. la conception graphique. كنديروا la publicité، فهمتي؟ عافاك، سمح لي. كندير la conception graphique، ياك؟ وكنديروا en fait ال publicité، ياك؟ Toutes sortes publicité، فهمتي؟ de A à Z. كيفاش كتقصد publicité؟ واش publicité يعني les panneaux، les cartes visite، la publicité de A à Z. حتى ال digital حتى هو تنخدموا فيه شويه. d'accord، تبارك الله. غادي les services digitaux دوك معروفين، certificat propriété وداكشي اللي ولا كلشي en ligne. Même حتى البيع والشراء ديال الطوموبيلات وهذا حتى هو ولا كيدوز en ligne. ولا كيدوز. donc كيف غادي تحاول توفر هذه الخدمة هذه. بغى يدير شي annonce لواحد كيجي عندكم ياك؟ بحال هكا. اي حاجه، اي حاجة تلف فيها تيجي لعندي تنقضيو ليه الغرض. donc اي service بغيتوه، soit في des réseaux sociaux، soit في شي، ياك، شي plateforme بحال دابا ديال الاشارات، يجي عندكم. هذاك الشيء. محمد، اللي بغى يتصل بكم، numéro التليفون، ياك؟ انا l'adresse راه بيتها. L'adresse راك معروفه، Beauséjour، en face مع جامع النور. ما كاينش اللي غادي يتلف حيت كاين جامع واحد في Beauséjour. والنمره 06 88 82 57 56، فيها appel وفيها واتساب. المهم راه les services كاملين قالهم لكم الاستاذ، وكاينين d'autres services ما تنديروهمش، je préfère ما نقولهمش، تيجي يكتشفهم. D'accord. المهم خويا محمد، شكرا لك بزاف. الله يحفظك، au plaisir. والياس انت شكرا لك، شكرا لجيهان حتى هي، شكرا لكم كاملين على الاستضافة ديالكم. واللي جاو، المهم اللي قريب بطبيعة الحال ولا اللي في كازا اتصلوا بهم ان شاء الله. والله stock راه موجود، بشوية عليكم. هادشي اللي كاين، الكتوبه كاينين، ما كاينش هذا لا تترجع لها. لا، ما كاينش. وهذه القضية راه ما هضرناش على اللي ما كايناش، غير كتجيبوها. En fait كاينه هذه كاينه في ال manuel، فهمتي؟ ال manuel كاينين les livres اللي تيغبروا، ما تيبقاوش يبانوا، خصك تستنى تيخرجوا تيجيو. تيجيو من برا. هادشي اللي ما كيفهموش الناس. Mais sinon fourniture راه موجوده، الحمد لله، موجود الخير. واخا، تبارك الله عليكم. الله الدراري. يحفظك، تبارك الله عليكم. شكرا لكم بزاف. الله يلا. يحفظك. فرصة سعيده، الله يعاونكم. ربي سلام. يخليك، الله يحفظك.